تداولت منصات التواصل الاجتماعي مقطع فيديو يوثق افتتاح الحكومة المحلية في محافظة ذي قار نصبا للشاعر الراحل عريان السيد خلف في ساحة بناية بهو الإدارة المحلية في مدينة الناصرية. هذا العمل الفني مبادرة لرابطة الشعراء الشعبيين في المحافظة لتخليد رسالة الشاعر الراحل، كونه يمثل إحدى المدارس الشعرية والاجتماعية والسياسية والثقافية. فنان التشكيلي استاذ خليل خميس صاحب النصب، كلمة أخيرة. طبعا يفرحني هذه اللحظة اللي ننصب بها هذا الرمز الكبير لهذه المدينة العريقة المليئة بالشعراء والأدباء والمفكرين، وتستاهل أكثر من هذا النصب، ويستاهل عريان السيد خلف صاحب المنتج الشعري الشعبي الجميل اللي أفرح قلوب كل العراقيين. تمنياتي لكم بالخير والسلامة. هاي. بث مباشر أستاذ علي. بث مباشر بس بعد. بس خلينا نشوف. لا لا لا. مرات لا ولا كل شيء سوي. ما بقى شيء بس التلوين ان شاء الله. علي نزل علي، ايش فيك يا اخويا؟ ما يصير يا مال نزل. يلا يلا لا تنزل عايشه فوق. وجه وين علي؟ وجه وين؟ ايه. إذن النحات خليل خميس أشرف على إنجاز عمل نصب الشاعر الراحل عريان السيد خلف، وقال إنه تطلب نحته وطلاءه بمادة البرونز مدة شهرين متواصلين من العمل، حيث تم افتتاحه بحضور رسمي وشعبي، ويبلغ ارتفاع النصب 260 سنتيمتر، فيما كانت قاعدته بارتفاع 220 سنتيمتر. طبعا رمزية النصب تحمل رسالة مهمة لرحلة الشاعر الراحل في بحور الشعر العربي وإبداعاته المعروفة لجميع العراقيين. النصب تم إكماله بدعم إدارة محافظة ذي قار، وكذلك مقطع الفيديو المتداول الخاص الذي شاهدناه بافتتاح نصب الشاعر الراحل عريان السيد خلف لاقى ردود أفعال كثيرة، رصدنا لكم بعضا منها. فقال جاسم محمد حول هذا الحدث، يقول جاسم: المفروض تغطوه، ما حد يشوفه، ومن تنصبوه وتسووا له افتتاحية يحضرها الشعراء والأدباء من الناصرية من جميع أنحاء العراق، ويتم إسدال الستار. أيضا هناك تعليق من مرتضى عبد الله، يقول مرتضى: يستاهل أكثر وأكثر العملاق أبو خلدون، الله يرحمه برحمته الواسعة ويسكن فسيح جناته بحق محمد وآل محمد. هناك تعليق آخر من يوسف أيضا، يقول يوسف: يلتمن علي مشتتات البال، وانفضه النفض وانهض ولا تشني. الرحمة والمغفرة لشاعر الناصرية المهم عريان السيد خلف. هناك أيضا تعليق أخير من حسن حنين، يقول حسن: قامة شعرية كبيرة ورمز مهم من ذي قار يمثل العراق عموما، من الجميل أن نجد مبادرات تقيم أو تقيم هكذا أسماء رفدت الشعر والأدب بالإبداع. تحية للنحات المبدع خليل خميس، وصراحة التمثال جميل جدا. انت روحي، انت روحي وراحتي، واخر ندل على الورد ينزل. انت ليلي ولالتي وتفاحتي الجمعة حالات الشمس والظل، يلي رمشت يجمع خيوط الفجر بتو يا بتو يغسل، يلي صوتك غفوة الغبشة وخمرتينة ندى وبين فعلها براس بلبل، يلي بعيونك عزم مهرة عرب منتشم ريح الطيب تصل، يا ضراوة نمرة صيادة ومحنة ريم مطفل، يا غصن مضموك ما شايف غصن هاكفر يحمل. الكل كتر من مشتعل، والكل يريد يذوب بالكل، وكل كتر منك نبض بحطان ومكارب، وبس ينجاز ينتل يا حبيبات العذر الاول حلاوة بها تقتل.